بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشى الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذا صلى إليهم اثنين فكذبوها فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وأن الرحمن من شيء أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم ولا يمسنكم منا عذاب أليم. قالوا تائبون من ذكر وأنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل فقال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. ومن يأخذ فاتهم إليه تدعون فاتقوا الدنيا لتني يريدهم بذريتهم أني سوف آتوهم شيئا ولا يؤخرون إني إذا لفي ضلال مبين. إني أمرت بربكم فاسمعون قيل ادخلوا الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزل على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كما أهلكنا قبلهم من القرون يمضون إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا مهتدون. وآية لهم الأرض ميتة أحيانا وأخنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعنب وفجرنا فيها من العيون ليأكل من ثمره وما من غيره فلا يشكرون. سبحان الذي خلق لنا كل مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون ويكون لهم الليل نطلب من النهار فإذا هم مظلمون. والشمس الذي طلعت رجل العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عليك الأرجل الخديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النار كل في فلك يسبحون ويقولون أنها ماضية في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثل ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاع إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا معرضين. وإذا قيل لهم انفروا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا هل تطيعوا من لا يشاء الله وأطمئنتم إلا في ضلال مبين. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما يدعون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخسرون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. قالوا يا ولنا من بعث من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. فاليوم لا تظلمون شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاجرون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك
الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتاز اليوم أيها المجرمون ألم أهلكم يا بني آدم لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جنة كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستووا الصراط فأنا يبصرون ولو نشاء لمسخنا ولوتأتي فوتنا ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما نرجع وما ينبغي له إلا ذكر وقرآن مبين لينذر بين عينيه الخلق للكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا نعما فهم لا مالكون وذللناها لهم فمنها يكونون ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتقوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم لهم منذرون فلا يجادلك قولهم إن الله يسيرهم أجمعين أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحيي الذي أنشأها مرة وهو بكل خلق عليم للذي جعل لكم من الشجر أخرج أنتم توقنون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا نشأ أن يخلق كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم.